السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في عرض جديد على القناة. العرض ديال اليوم غادي يكون من منطقة سيدي رحال الشاطئ. هذه المنطقة اللي كتبعد تقريبا على واحد 40 كيلومتر بالنسبة لمدينة الدار البيضاء، تقريبا عندنا واحد ساعة الا ربع، 45 دقيقة. بالنسبة لهاد الشقق، الناس اللي كيقلبوا على شقق داخلين في الدعم، جبنا لكم هاد الشقة هادي اللي الرخصة ديالها 2023. يعني الناس اللي كيقلبوا على الشقق اللي داخلين في الدعم ضروري تكون الرخصة 2023. يعني الشقق اللي قدام او العمارات اللي مبنيين قبل، يعني راه ما داخلينش في الدعم، غير باش كمعلومه تكون عند الناس اللي كيشوفوا القناة. بالنسبة لهاد الشقة هادي كتشوفوا معايا كتكون من جوج ديال الغرف، صالون، مطبخ وحمام. هنا الشكل ديال الكوزينة، بلاصة الثلاجة، بلاصة machine à laver. اذا كوزينه مجهزة بالكامل، هنا بلاصة الثلاجة. اذا غنتعرفوا على باقي الشقة. شقه premier étage، شقه ما شاء الله لوحة فنية، شقه finition شي حاجة top، فصاله زوينة، شقه بواجهتين. اذا هنا الشكل ديال الحمام. اذا ال métrage ديال هاد الشقة 69 متر. هنا احدى الغرف بالبالكون. اذا بالنسبة لهنا الشقة كي كتشوفوا معايا شقه مشمشه. اذا كاين هاد المنطقة سيدي رحال، وكاين المنطقة ديال طماريس دار بوعزه. اذا هنا la chambre parentale بالحمام. اذا هذا هو الشكل ديال الشقة. وهنا الصالون. اذا جوج الغرف، صالون وجوج الحمامات، كوزينه، finition شي حاجة واعرة. اذا مباشرة كنقول دائما هاد الشقق راه احسن مباشرة، يعني من التصوير ما كيعطيش الحق لهاد الشقق. اذا كيف قلت هنا دعم ديال 7 المليون في هاد الشقق، شقه اللي ال métrage ديال 69 متر، ثمن 46 مليون. اللي مهتم يتواصل معنا على الرقم اللي غادي نخلي لكم. كنتمنى منكم تبارطاجيو الفيديو باش يوصل الناس اللي مهتمين بهاد الشقق. وغنخليكم على امل اللقاء بكم في فيديوهات قادمة ان شاء الله. خليونا الراي ديالكم في هاد الشقق والاماكن اللي كتقلبوا فيها.